السلام عليكم. مرحبا بكم في لاشين ديالكم. احنا معاك اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ليبيزود نيميرو 5 بالنسبه لا كونطابيليتي اناليتيك. ثاني لا بروميير ولا دوزيام بوا، يعني شفنا واحد لانتروداكسيون، شفنا لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لي ديفيرونت كو اللي كاينين بالنسبه لا سيكل ديكسبلوطاسيون ديال لانتربريز. يعني بالنسبه لهاد لي كون ان شاء الله غادي نشوفوا لو كو داشا، لو كو دو برودكسيون، ونشوفوا في اخر حاجه اللي هي لو كو دو روفيان. Nous allons rappeler que la cycle d'exploitation de l'entreprise se divise en trois étapes, à savoir, يعني في واحد la cycle d'exploitation de l'entreprise كاين عندي ثلاثة ديال l'étape. L'étape الأولى اللي هي l'approvisionnement، يعني la fonction d'achat، يعني اللي كتشري les matières premières et les marchandises. بالنسبة لا fonction achat كتسمى approvisionnement. هنا كنحسبوا le coût d'achat، يعني بشحال تقام علينا لاشا ديال لي ماتيير بروميير اي لي مارشانديز. ملي كنديرو لاشا ولا البروفيزيونمون كندوزو لا دوزيام ايتاب اللي هي لا برودكسيون ولا لا ترانسفورماسيون دي ماتيير بروميير لواحد البرودوي فيني. هنا في هذا لو ستاد كنحسبو لو كو دو برودكسيون، يعني كناخدو لو كو داشا كنزيدو عليه لي كو اللي داخل اللي كاينين في لا برودكسيون بحال لا مان دوفر بحال الالكتريسيتي، كنزيدوهم على الكو داشا باش تعطينا الكو دو برودكسيون. ابري كندوزو ليتاب الاخرى اللي هي لا ديستريبيسيون، يعني لا ديستريبيسيون دي برودوي فيني، يعني كنبيعو هذاك البرودوي فيني اللي عندي في لو مارشي، يعني كنهضر على فونكسيون دو ديستريبيسيون. وهنا كنحسب الكو دو روفيان. الكو دو روفيان يعني هذاك البرودوي بشحال تقام علينا من نهار دخلات لا مارشانديز و لي ماتيير بروميير لانتربريز حتى خرج هذا البرودوي فيني وتباع في لو مارشي. واليوم ان شاء الله غادي نركزوا على لو كو داشا. نتعرفوا على لو كو داشا. لو كو داشا هو لونسومبل دي شارج انغاجي دو لاشا دي مارشانديز او ماتيير بروميير جوسكا لور ميز اون ستوك، يعني هذيك لي شارج اللي كنخلصوهم ملي كنشريو هذاك لا مارشانديز ولا ماتيير بروميير حتى كنحطوها في ستوك، يعني جميع لي فري، بري داشا، لي زوتر فري اكسيسوار، الفري ديال دو مونتاج، يعني حتى كنحطو الماتيير بروميير في لو ستوك. الكومبوز سو كو سون لي كومبوزونت دو كو. شنو هما لي كومبوزونت ديالو؟ اول حاجه هي البري داشا، يعني البري باش شرينا هذاك لا ماتيير بروميير ولا لو مارشانديز. كنزيدو عليها لي فري اكسيسوار سور لاشا، اي فري اكسيسوار كنزيدوه على البري باش نخرجوا لو كو داشا. كنزيدو لي فري انديريكت دابروفيزيونمون. بالنسبه لي فري انديريكت غادي تشوفوهم ملي غتوصلوا تصاوبوا لو طابلو دي شارج انديريكت، يعني ملي توصلوا تصاوبوا الطابلو ديال لي شارج انديريكت. باقي نشرح لكم ان شاء الله شنو هو واحد لو شارج اللي هو ديريكت وشنو هو لا شارج انديريكت. ملي كنجمعوا هاد ثلاثه كتعطينا لو كو داشا، كتعطينا لو كو داشا. سي بون. هنا انا عرفوا لي زيليمون اللي كاينين في الكود داشا بالديتاي. اول حاجه الكود داشا doit être saisi à sa valeur nette, déduction fait de toutes les rédactions commerciales, يعني les 3 heures obtenues, et sa valeur hors taxe. La TVA est une taxe qui reste pas définitivement، يعني ملي كنهضروا على البري داشا كناخذوه hors taxe. علاش ما كناخذوش تي تي سي؟ حيت لا تي في واخا كنخلصوها ما كتكونش واحد لا شارج اللي هي ديفينيتيف، كنخلصوا التي في اي ولكن ابري كنديروا لا ريكوبيراسيون ديال لي تي في، يعني كنستعملوا المونطو اور تاكس. يعني الا كنتي في واحد التمرين وعطاك مثلا البري داشا اون تي تي سي، انت غادي تاخذ هذاك تردو لوغ تاكس، غتخدم بلوغ تاكس. لي بري داشا ني دوا با نو بلو تونير اون كونت ديسكونت، يعني لي ريغلومون en raison de leur caractère financier et non commercial. C'est bon. يعني أن البخي داشا هو كيساوي النيت كوميرسيال وما كناخدوش النيت فينانسيير. كما عقلتو كما درتو في لا فاكتوراسيون بالنسبه ل اس 1 ولا اس 2 ملي درتو لا فاكتوراسيون كاين عندك مونطون بروت، نيت كوميرسيال، نيت فينانسيير. كنحسو في النيت كوميرسيال هو اللي كتعتبر البخي داشا. سي بون. ندوزو لليمون الاخر اللي هو بالنسبه لهنا
لا جانا هنا راه البري داشا ماشي الكو داشا. هنا راه البري داشا، يعني هاد لي زانفورماسيون اللي عطيتكم هنا على البري داشا. سي بون. دابا نهضروا على لي فري اكسيسوار داشا، يعني sont des frais à payer à des tiers avant l'arrivée de marchandises aux matières premières à l'entreprise. Ces frais pouvant être directs lorsqu'ils sont concernés à un seul produit. يعني هما هادوك جميع لي فري اللي كنخلصوهم على مثلا ملي كتشري لا مارشانديز. نعطيك واحد ليكزومبل بلو سامبل. انت مثلا بغيتي دير واحد البحث وخاصك واحد الكتاب. انت دابا مثلا كاين في واحد البلاصه وباغي تشري الكتاب في واحد البلاصه اخرى. يعني باش تمشي من ديك البلاصه لديك البلاصه خاصك واحد ترونسبور مثلا ديال 20 درهم، والكتاب كيساوي 100 درهم. الا قلنا لك شنو هو البري ديال الكتاب غتقول لي 100 درهم، ولكن الا قلت لك شنو هو لو كو باش جبتي الكتاب يعني خاص تكون 100 درهم وزائد لي فري دو ترونسبور، يعني خلصتي واحد 20 درهم. يعني انا هذيك 20 درهم كتسمى فري اكسيسوار داشا، وهذا وكاين البري داشا، وملي كنجمعهم كتعطيني لو كو داشا. سي بون. Les frais indirects d'approvisionnement sont des frais liés à des centres de gestion d'approvisionnement par exemple. ونعطيكم واحد اكزومبل اخر. مثلا السيستم ديال الكونطابيليتي في الانتربريز كيتخلص عند اي انتربريز عندها واحد السيستم اللي كيدير لا كونطابيليتي. هذيك لا كونطابيليتي واش كدار لواحد البرودوي بوحدو؟ لا، كدار لورغانيزاسيون كلها. يعني ملي كدير لورغانيزاسيون كلها عنده كاين واحد لوكو، كاين واحد الجزء داخل في لابروفيزيونمون، ولكن ماشي شارج دايريكت. يعني خاصنا ندوزوه في واحد الطابلو ديال لي تريتمون دي شارج اندايريكت، عاد كندخلو ندير ليه لامبوتاسيون في الكو داشا. بالنسبه لهذا الشيء ديال لي شارج اندايريكت ما تعمرش به راسك، ابخي نوصلو ونشرحوه ان شاء الله بالديتاي. بالنسبه لهاد لي فري اندايريكت بحال بريباراسيون دي زاشا، ريسبسيون يعني هذوك الناس اللي كيستقبلوا لا مارشانديز وكيحسبوا واش كلشي مزيان. لا كونترول دو ليفريزون يعني ملي كيكون الارسال كيديروا في الكونترول. لا ماغازيناج يعني الناس اللي كيتكلفوا باش يحطوه في لا ماغازين، سي بون، في الماغازان ديال لانتربريز. يعني دابا الكو داشا ايغال لو بري داشا زائد لي فري اكسيسوار سور لاشا زائد لي شارج انديريكت دابروفيزيونمون. هذا كتلقاه في التمرين، كيتعطى لك البري داشا ديريكت، كيكونوا دي فري اللي هما ديريكت لواحد البرودوي، كيقول لك راه خلصنا على هاد البرودوي لي فري، هاد لي فري. وبالنسبه لهاد لي شارج انديريكت دابروفيزيونمون خاصك تستعمل واحد الطابلو اللي كيتسمى لا طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت اللي غادي نشوفوها ابري ان شاء الله. les intérêts du calcul de coût. l'intérêt du calcul du coût يعني هذا شنو هو الانتيغي، شنو هو الفائده من اننا نحسبوا هذا لو كو داشا. كيعطينا القدره permettre de la valorisation de l'entrée des éléments achetés en stock. يعني ملي كنبغيو ندخلوا شي حاجه ستوك كنعرفوا القيمه ديالها. يعني ملي كنبغيو ندخلوا شي حاجه ستوك كنعرفوا القيمه دونطري لو ستوك ديالها، يعني كنعرفوا القيمه ديالها. حيت ابري نشوفوا لي ميثود دو فالوريزاسيون ديال لي ستوك في لي زونطري وفي لي سورتي ان شاء الله. دابا نشوفوا ليكزارسيس دابليكاسيون. عندنا واحد لا سوسيتي ولا واحد لانتربريز اللي سميتها سيمو سونغ. سيمسونغ فابريكي دي ويب كام اي دي يو اس بي، يعني كتصاوب كاميرات وكتصاوب لي يو اس بي. وباش تصاوب هاد الكاميرات وهاد اليو اس بي كتشري دي ماتيير بروميير. يعني كتشري في هاد لو موا اللي خدامين فيه شرات واحد 21000 كومبوزونت الكترونيك، وكل كومبوزونت الكترونيك شراتو بجوج دراهم ونص. وشرات كذلك 5000 كونك اون بي في سي، وكل واحد شراتو ب4 دراهم. اوتر شارج دابروفيزيونمون يعني كاين واحد 10500 درهم بور لي كومبوزونت الكترونيك، وكاين واحد 5000 درهم بور لي كونك بي في سي. سي بون. يعني باش نديرو الجواب كنخدمو ديما بهذا لو طابلو. بالنسبه للكود داشا كنخدمو بهذا لو طابلو. هنا كيكون عندي بالنسبه لهاد لي كولون على حسب هذيك لي ماتيير بروميير. الا كانوا عندي جوج ديال لي ماتيير بروميير كنحط جوج، كانوا عندي ثلاثه كنحط ثلاثه، كنزيد واحد ثلاثه هنا، كان عندي 4 كنحط 4 ديال هادو. وكل واحد كيكون فيه ثلاثه، كيكون فيه البري اونيتير، كيكون فيه عفوا لي كونتيتي البري اونيتير
المونطون يعني التوتال يعني الكونتيتي فوا لو بري. الاخر كذلك يكون فيه لا كونتيتي لو بري اونيتير والمونطون. لكن عاوتاني عندي واحد الماتيغ بروميير اللي هي الثالثه كنحط التسميه ديالها الفوق وكنحط لها حتى هي البري ديالها البري اونيتير ديالها والمونطون ديالها. سي بون كنمشي غترجع هنا لهذا التمرين غادي تاخذ المعطيات غتحاول تعمر هذا الطابلو عندك معطيات كلشي هنا عندك لا كونتيتي ها هي لا كونتيتي ها هو البري ها هي لا كونتيتي ديال هاد الماتيير الاخرى ها هي البري ديالها ها هو المونطون هذا راه المونطون توتال ديال لي شارج دابروفيزيونمون بالنسبه لهاد الماتيير وبالنسبه لهاد الماتيير. سي بون وغتحاول تعمر هاد الطابلو وابخي كمل معنا. يعني ملي كنبغي نعمر هاد الطابلو كنحط هنا لا كونتيتي اشتي لا كونتيتي اشتي شحال شرينا هنا شرينا 21000 هنا شرينا 5000 سي بون. ابخي كنحط هنا لو بري باش شرينا عفوا لو بري داشا يعني البري اونيتير كنحط هنا لو بري اونيتير وكنحط هنا كذلك البري اونيتير ساهله. كندير ملتيبليكاسيون ما بيناتهم يعني كناخذ لا كونتيتي كنضربها في لو بري باش تعطينا توتال بسيطه. الا شريتي مثلا الا كانت الخبزه هي درهم 20 وشريتي 10 باش تحسب التوتال دير درهم 20 فوا 10 ساهله. يعني كندير لو كونتيتي فوا البري اونيتير كتعطينا المونطون ابري كنديرو عاوتاني يعني الكونتيتي فوا البري اونيتير وكتعطينا المونطون. سي بون ها هو دابا البري داشا قادينه. نمشيو لي كونتيتي ما كتغيرش حيت هاد لا كونتيتي اللي شريناها هي هنا كذلك لا كونتيتي ما كتغيرش. سي بون هنا كناخذ هذيك لا شارج دابروفيزيونمون كنحطها هنا لا شارج دابروفيزيونمون كنحطها هنا وكناخذ هنا لا شارج دابروفيزيونمون ديال هاد الماتيير كنحطها هنا. الا رجعنا عاوتاني هنا باش هنا مثلا ملي كنبغي نخرج هاد البري اونيتير كناخذ هاد المونطون كنقسمو على لي كونتيتي وكتعطيني البري اونيتير ولا درت لو الصوم ديال هذا وهذا تعطيني الكو داشا هذا اللي كنقلبوا عليه هذا هو الكو داشا عفوا هذا هو الكو داشا هذا اللي كنقلبوا عليه هذا هو الكو داشا ديال لي كومبوزونط الكترونيك. ولا بغيت نعرف هذا لو بري اللي كاين عندي هنايا كندير ليه هاد لو مونطون وكنقسمو على لا كونتيتي وكتعطينا عفوا باقي ما حسبناش هاد البري غنمشيو نحسبو بالنسبه سميتو البري هو 3 البري هو 3. ابخي نمشيو ندوزو على الجهه الاخرى نفس الشيء نفس العمليه كناخدو هنا كنحطو هذاك لا شارج دابروفيزيونمون كنقسمها على لا كونتيتي وكتعطيني هنايا البري اونيتير كنجمع هاد الجوج اللي هما البري داشا اي لي فري دابروفيزيونمون كنجمعهم بجوج وكتعطيني لو كو داشا كنقسمو على لو كونتيتي وكتعطيني البري اونيتير ديال لو كو داشا سي بون. ابري الا بغيت نعمر لي توتال كندير توتال ديال البري داشا ديال هاد الماتيغ بروميير زائد البري داشا ديال لا ماتيغ بروميير الاخرى كنديرهم لو صوم كتعطيني التوتال ديالهم هنايا سي بون. ولا درت توتال ديال لي فري دابروفيزيونمون ديال لي كومبوزونط الكترونيك او لي كونك بي في سي كتعطيني توتال ديالهم. ولا جمعت هادو كتعطيني توتال ديال البري داشا بالنسبه لي دو ماتيغ بروميير. هنا البري داشا هنا هذا كيعبر على البري داشا ديال لي دو ماتيغ بروميير بجوجهم. كنتمنى انكم استفدتوا في هذا لا فيديو. الا استفدتوا ما تنساوش تبارطاجيو مع اصحابكم وبون كوراج. اليوم الشرح ديالي ماشي تال تماك حيت ديجا عيان شي شويه ولكن ان شاء الله غادي نكمل معكم وبون كوراج. كنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. الله يعاونكم.